الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وأزواجه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من البرنامج اليومي المتجدد احفظ معي. نرحب بداية بالسادة الحضور من أهل القرآن ومن أبناء القناة، ونرحب بصاحب الفضيلة الذي جلس بيننا جزاه الله عنا كل خير رضي الله عنك. ونرحب بكم مشاهدي الكرام على مائدة القرآن الكريم. وسنبدأ بمشيئة الله تبارك وتعالى الحلقة من بداية سورة الرعد، وهذه هي الصفحة الأولى، صفحة المراجعة. سأقرأها أمام حضراتكم وتتابعونني، وبعد ذلك نشترك سويا في قراءة وتصحيح آيات وتلاوة الصفحة التي تليها بإذن الله. فعلى بركة الله هيا بنا نفتح المصاحف، هيا نتابع القراءة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را، تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والآن مشاهدي الكرام، هيا اقرأوا خلفي مع السادة الحضور معنا، ونسأل الله لنا ولكم التوفيق، ونأمل ونرجو الموافقة بدءا وختاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. تاني. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. وإن ربك لشديد العقاب. وإن ربك لشديد العقاب. تاني. وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. تاني. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. تاني. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. تاني. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار. وكل شيء عنده بمقدار. تاني. وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. تاني. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. تاني. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن جهر به ومن هو مستكبر
مستخف بالليل وسارب بالنهار ومن جهر به هو مستخف بالليل وسارب بالنهار تاني ومن جهر به هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. من أول الصفحة يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام ما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. ما شاء الله عليكم. طيب. له معقبات من بين يديه ومن خلفه من أمر الله. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. تاني. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. تاني. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. تاني. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. وما لهم من دونه من وال. تاني. وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. تاني. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ
السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق تاني ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال سويا مع بعض له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من مال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. نجمع الصفحة بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من
بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. إن شاء الله الوقت فيه بركة، نقرأها كمان مرة بإذن الله تعالى. ناخد بقى السورة من أولها بالصلاة ناخد من أول السورة. جزاك الله خير سيدنا الدكتور إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر
ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به، هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. مشاهدينا الكرام، نذكر حضراتكم بكتابة هذه الصفحة التي قرأناها الآن، آخر صفحة، وكتابتها بالتشكيل وبالرسم كما هي في المصحف. وبعد ذلك نقرأ تفسير ميسر لها معاني الكلمات، وبعد أن نحفظها نقرأها في صلواتنا، سواء الصلوات المفروضة أو الصلوات المسنونة. ثم بعد ذلك نذكر حضراتكم بمراجعة من بداية الجزء إلى نهاية 7 والثامن. طيب، يبقى 7 والثامن بإذن الله تبارك وتعالى. ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبارك في الحاضرين، وأن يبارك في المتابعين والمشاهدين، وأن ييسر لنا ولكم حفظ القرآن، وأن يجعله شفيعا لنا يوم أن نلقاه. آمين يا رب العالمين.